السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواننا الاعزاء، فيديو جديد بسوق الغسل يوم الجمعة. لا تنسونا باللايك والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. محمد TV، سوق الغسل في بغداد. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة، اهم شيء الدعم باللايك والاشتراك. هاي ب 500,000 نثية قرد هندي، نثية هاي 500,000. هذا سعره 80,000. هذا تايلندي، وهذا ب 60. مرزوقين ان شاء الله شباب. اهم شيء الدعم باللايك والاشتراك، ما تخسرون شيء. شلون الشباب طيبين؟ شلون سعره هذا؟ هذا 700. هذا سعره 700,000. في صورته حبيبي، تسلم يا ورده. هذن اثنين هن ب 75، دجاجات براهمه. دجاج العربي زوج على 25. هاي 125,000. مينا أليفة 125,000. فيها كلام؟ متكلمة. هذني مينات أليفات متكلمات، ذني ب 300,000 مثل وفحل. ذني ب 300,000 مثل وفحل، ذني أليفات ذني. قنتة بيش؟ 1 على 100. طائر القنتة أليفات 1 على 100. هذا يسموه طائر القنتة كسار الجوز. هذن اثنين هن ب 90,000 براهمة. اثنين هن ب 90,000. زوج على 75. بحله مخاليف؟ مخاليف مثل وفحل 75. مثي وفحل زوج على 75. الفحل يطلع على 50، المثي على 25. مرفوعين ان شاء الله. زوج على 65,000. فينش جولدن، الزوج على 65,000. هذا 125,000. غنادير بار بلو 125,000. زمن زمن زمن. هذني ب 60 وهذني ب 50. الزوج على 60، الزوج على 50. هذني 160,000. حمام ملكي. منور يا طيب، صباح الخير والعافية. الزوج زوج على 20. طائر الدراج مخاليف زوج على 20. هذا شلون سعره حبيب؟ 350. هذا ب 350. شلون سعره؟ 400 وبي مجال. هذا ب 400 وبي مجال. درة نيبالي بكلام؟ 5 كلمات. هذني 1.25 مليون. كاسكو تايلندي تمنه مثيو وفحل اليفات 1.25 مليون. هذني الزوج على 15,000 وبيهم مجال لرانب. زوج على 15,000 وبيهم مجال. هاي لرانب. ذني الكناريات مثيو وفحل بيضات. بيضات 3 بيضات. البيض ذني حبيبي. ذني 75. ذني ب 75,000. الفحل فول؟ فحل فول. الزوج 60. زوج على 60,000. بط كوبرا كندي وبلغاري زوج على 60,000. شلونك يا طيب؟ ليش هذا العربيد؟ هذا سعره 100,000. صباح الخير والعافية يا حبيبي يا اخوي العزيز، حياك الله. ما الزرع هذا حبيب؟ ما بي عضه لا ادغى شيء. ايش قد الطول مالته هذا تقريبا؟ 1.5 متر؟ تقريبا 1.5 متر. شلون سعره حبيبي؟ 75,000. ديك هراتي. هذا 175. 175,000. تخم كوشن ألمنيوم ديك وثلاث دجاجات. شلون سعرها حبيبي؟ 75 ابو جاسم. 75,000. صورنا وياها. اليفه لو لا؟ اليفه طين ابو جاسم. مثل صاحبها غير؟ مثل صاحبه. اذا كلهن بيعه واحدة الزوج على 15,000، واللي ياخذ منهن يختلف السعر. اكو الزوج ب 35، اكو الزوج ب 25، اكو الزوج ب 15، بس اذا بيعه واحدة على 15، قفص واحد ذني. بلابل صغار تك على 25,000. هاي البلابل الصغار تك على 25,000. هذا ايضا بيعه واحدة الزوج على 15,000. ما يبيع من عندهن ذني، بيعه واحدة قفص واحد على 15,000. نثيه وفحل ذني؟ غالي. ليش؟ نثيه شايله عبر الشهرين ما شاء الله، مشروطة على السونار، يعني 10 على السونار. ليش حبيبي؟ ذني 600,000. هذني ب 600,000. شيكي باب اول، هذا شيكيات ذني. 400 فطايمه ذني على 400 والفحل على 650. إيه؟ هاي الفطيمه ب 400. هاي فطيمه عاش ايدك. اثنين فطايم بيهن؟ اي اثنين فطايم وثلاث فحل. ثلاث فحل واثنين فطايم. هذا السوق. فحل على 650 والنثيه على 400. نعم. وينهم جماعة الاضحية يابا؟ 100 هلا بيهم. الله يبارك فيك. عين بيش هاي السورية؟ هذا سوري فحل. منك جيب لنا 250؟ إيه؟ هذا 250. اقشم هذا. الواحد على 1,000,000 دينار عراقي. هذا كوكاتو وهذا امازوني، واحد على 1,000,000. اثنين هنا ليفات عمو؟ بين كلام؟ بين كلام. الواحد على 1,000,000 دينار عراقي. هذا ابو السميك الواحد على 25,000. هذا ابو السميك الواحد على 25,000. بيش كنيور الاناناس؟ ب 150 حبيبي. 150,000. ضمان البوس؟ اي ضمان نعم. هذا سعره 350,000. بي كلام؟ درة هندي بي كلام 350,000. انا طلعت علي هاي المبوع عليك. ربي يحفظ لك يا اخوي. هذني 1,050,000 نيباليات. هذا الفحل وهاي النثيه. فيهن كلام اثنيناتهم؟ بس الفحل بي كلام. ايه الزوج؟ الزوج على 23,000. سيف اسمه خاليف. الزوج على 23,000 ومرزوقين ان شاء الله شباب. هاي ب 35,000. جواها بياضات. بداية تفقيس. 35. دجاجة حنينة ما شاء الله. هذا سعره 100,000. سعره 100,000 هذا. آلاف وتغريب. نور حبيبي اخوي العزيز، صباح الخير والعافية. شلون سعره هذا؟ والله هذا بربع. هذا 250,000. يطلع برا هذا فول؟ ايه. ما شاء الله. ما شاء الله لا قوة الا بالله، كلش حلو. هذا من دلاوي. بلبل من دلاوي. ان شاء الله بالسعر تتمنوه. مثيه؟ لا لا فحل. فحل بس هو مضروب مال قفص مال حديد. ها. بيت ذني الواحد على 23. الواحد على 23,000. مال الطيب هذا. تحياتي لك وللحله يابا. حبيبي. يا زوجهن حبيبي. 120. 120,000. اثنين هنا لافه وتغريد؟ لافه وتغريد. نثيه وفحل. غالي. حبيبي ابو حسين الطيب، شلون اخبارك؟ ليش هذا يابا؟ هذا 150 هو القفاص. تعال ابو حمراء. شلب بالنجم العربي. يابا قابل عمرو ذياباني رحمه على والديك. منورين يا طيبين. شرف فيك علاوي الذهب. الاشتراك والتعليقات الحلوة، محمد ترى يستاهل. محمد السعر نجم عربي. هذا هو السعر 150,000 هو والقفاص، طير درجه اولى 150. إيه؟ واهم شيء علاوي الذهب الطيب، وتحياتنا لعشاق البلابل الطيبين. النجم العربي اول بالعراق. نثيه وفحل؟ نثيه وفحل. نثيه وفحل مزاويج ذني طواره. بيش حبيبي؟ 50. هذني ب 50. وربي يرزقك يا غالي، منور. ليش الوحدة حبيبي؟ دجاج على 25. دجاجه على 25000. هاي نقشه black mottled، وهاي نقشه بورسلان، هاي نقشتها black mottled. بياضات، ربي يرزقك حبيبي، مرزوق ان شاء الله اخويا. وهاي الحيوانات النادرة بسوق الغزل. هذا شو يسموه حبيبي؟ كلب البرارة. كلب البراري. بيش هذا حبيبي؟ 300 450. هذا ب 450 كلب البراري. نثيه وفحل ذني عندك؟ رجع حبيب رجع. ذني نثيه وفحل بيت ذني قلت لي؟ هاي 450. الواحد على 450,000، اثنين هن ب 900. هذني نمس بيش الواحد؟ هذا تكبر 10. الواحد ب 1000 دولار نمس. هذا اللي يطلع بالكرتون تيمون مو؟ حياك الله حبيبي. يلا عيني بعد ايش عندك؟ هذا النمس وهذا السنجاب الطائر. هذا السنجاب الطائر ليش الواحد؟ هذا 250، هذا ب 600. هذا ب 600؟ الكريمي. هذا ب 600 وهذا ب 250. هذا 250,000 السنجاب الطائر. سبحان الخالق عز وجل. نوادر. عيني هذا بيش هذا؟ هذا الزوج ب 600. اثنين هن ب 600؟ سناجب ذني نوادر. اثنين هن ب 600. سناجب نوادر. هذا بيدك طلعنا اليف مو؟ اي الحليب. تعبناك حبي. راكون هذا مو؟ 1,700,000؟ 1,700,000 هذا الراكون صغير. حيوان الراكون هذا صغير 1,700,000. تسلم يا غالي، سوينا زحمة عليك. بيد ذني حبيبي. تك 20 زوج 35. زوج 35 التك ب 20. على كيفك على كيفك وياهم. عوفه عوفه عوفه. ارفلي قديم هذا عوفه. بس يوم بعد صورة صورة شمسة هذا. غير مثل صاحبا طيب. شلونك حجي يا طيب؟ وثلاثة بعيوني. صباح الخير العافية. بيش هذا الحلو؟ هذا 1,500,000 يا حبيبي. 1,500,000. بكلام؟ بحكي، حكي وايد بحكي. حكي يا سيدنا؟ والله حكي. حكي يابا حكي. كوكو كوكو حبيبي. على انواع سميع. لا بس عشان يحكي علي بيحكي. يعني كلامه مفهوم لو يهربت؟ لا لا كلام. ايش قد نهايته هذا حبيب؟ هذا نهايته 1,400,000. نهايته 1,400,000. نهايته 1,400,000. غير عمره؟ عمره سنة و3 اشهر 4 اشهر، عيونه بيض يا عمي. صباح الخير العافية. شلونك صديقي؟ يا زوج. زوج على 50، نثايو في حله؟ سيف اسمه خاليف، نثايو في حله. ربي يحفظ لك اياه حبيبي اخوي. هذا ب 30 صقر الباشق. وهذا النعناع الصغير ايضا ب 30. تسلم ابو اسحاق الطيب. بيش هاي الططوه؟ يابا ب 3000 دينار، لو تلحق لو ما تلحق. ططوه ب 3000. منور اخوي حبيبي طيب. هذني ب 12000 دجاج مي، بعدهم مخاليف صغار. هذني ب 12000. هذا قريشي شلون سعره؟ 650 ومتابع 650. شقه طويلة هذا؟ شوفه شوفه ما شاء الله. 650 واكيد بي مجال. هذا يرهم فحل مال حلال. اي درجه اولى تلقيح. هذا هنا حاطه. ليش هاي القطرية؟ هاي ب 500 والمتابعين ب 450. نهايتها 450، عارضها ب 500. عليها 3 اشهر احطاط. مرسوق ان شاء الله ابو محمد زهراء. ابو زهراء، قرب شارع المرور محمد هتلر. غزال عندي نوعيات درجه اولى، امايات ومميه عندي، وعندي عمر شهرين 50 يوم. وبيكم خير وتدللوا متابعين ابو جاسم، like واشتراك. منورين شباب طيبين، حياهم الله. شلون الطيبين؟ صباح الخير والعافية. ابو رويد الحداد، مرزوقين ان شاء الله. الله يحفظك ابو جاسم، تاج الراس. على راسي حبيبي واخوي العزيز، ربي يحفظ لك اياها اخويا. وحي الله الجناني يابا، شلونك حبيبي؟ وهذا طائر الدراج العراقي، فحل واثنين نثايه، وعنده كميات مفتوحة يم اخونا الطيب. ما نكسر بحكايتك، تدلل. عين الزوج على شقد؟ 25 مخاليف والمايه ب 40. هذني الزوج على 25، ذني مخاليف مال محمية؟ لا ما صيد. لو ما صيد. لا ما صيد. ما صيد. هذني الزوج على 25، والمايات؟ على 40 الزوج. الزوج على 40 المايات. إيه. ما سطح ذني، ما سطح. مرزوق ان شاء الله. حبيبي الغالي ابو جاسم. تلقوهم بالبستان يم الحنطة. اي خادم لك. مرزوق ان شاء الله اخوي. عين انت ابو جاسم. يا الزوج. زوج 40,000. زوج على 40,000. بش خضيري بري. زوج على 40. هذا راعي قدامك. هذا ب 40. زوج على 50,000. كوجن شعر. زوج على 50,000. حبيبي الغالي. زوج على 50,000. زوج ب 20. زوج على 20. افراخ القبج. قبج ابيض. قبج ابيض، افراخ ذني صغار. زوج ب 20. الكوبرا مال اخو رحمه. ليش؟ زوج ب 25. هذني ب 25. بط كوبرا هذني ب 25. ليش هاي حبيبي؟ 250 وبيها مجال حامل. هاي 250 وبيها مجال. 250 وبيها مجال هاي. هذني ب 40. هذا الفحل وهاي النثيه. قبشه والدجاج الحبشي. هذا اخو رحمه. منور انت واخو رحمه يابا. يا الزوج البط. تركب 10 محمد. زوج على 20. عادي وكوبرا محمد. بي كوبرا وبي عادي. بي كوبرا وبي عادي. هلا بالشباب طيبين، هلا حبيبي ربي يحفظكم. فروجات. هذني الزوج على 10 وذني الزوج على 20. زوج 40 محمد، تركب 20. زوج على 40. وزن حبيبي. بطات كبار. قبض زوج ب 25. وهذني الزوج على 25,000. قبشه والدجاج الحبشي. شلون الشباب طيبين؟ وهذا سعره 25,000. والبطل يم البطل. اهلا وسهلا محمد زين. يا ولد ايش اشكالك محمد؟ هذا الهامستر كبير الزوج على 25 والصغير الزوج على 15. هذا الهامستر. هامستر الغيني. شلون سعره هذا؟ هذا 150. هذا 150. درة هندي سمائي. ولا 100. هذا سعره 100,000. محمد صورني. منور يا طيب، تحياتي لك اخوي. هذا الصغير على ايش قد؟ على 80. هذا ب 80. وهذا على 150. هذا 150، هذا الواحد على 150، هذا ب 80. اخوي الطيب. ايش هذا البنفسجي؟ هذا على 200. هذا 200. درة بنفسجي هندي هذا. هذا بيش هذا؟ هذا 180. هذا 180 البينو. وهذا الاصفر 150. وهذا 150. هذا الفناجز الزوج على 6000. زوج على 6 ذني الفناجز. عراقي ومستورد. انتاج عراقي مال محمية، اميات ياهم بناتهم. هذا 160 وحده، وذني ب 330 نثيه وفحل. روزله. بيد ذني التخم. تخم ذني سعره 150,000. ذني 150، ثلاث دجاجات وديج. كوشن curly. عين ابو حسين. بومه صغيرة. الوحدة ب 30,000. الوحدة ب 30. هاي سعرها 30. بومه صغيرة سعرها 30,000. هلا حجي، هلا بالحج الطيب، هلا عيني. صور الحج خافوا عليك. شلون سعره هذا حبيبي؟ 12 ورقة. 12 ورقة. ب 1200 دولار هذا. و12 ورقة. بعده صغير هذا سق. حلقة ذهبية. مكاوي ازرق اصفر. الحلقة مالته 2024. الحلو يم الحلو يابا. نور اخوي العزيز، تحياتي لك العائلة الطيبة على راسي. كاسكو الصغير هذا زاد. ليش؟ $600 هذا. ايش قد العمر؟ شهر ونص. العمر شهر ونص. حلقة ذهبية وربي يرزقك يا غالي. حلقة مالته 2024. تعبناك حبيبي. دلل يا طيب. بوم بلجيكي. هذني ديك دجاجه وذني دجاجتين 150,000. تخم هذني اخواننا الاعزاء، 3 دجاجات وديك 150,000. مرزوق ان شاء الله حبيبي. طيب بيش حبيبي؟ 25,000. بومه قلب الحب. اليفه؟ يعني نص ونص. متوسطه لافه؟ يعني هي منعسه حاليا. حبيبي علاء الذهب. حبيبي الله يحفظك. غراب صغير هذا ب 30,000. اليف صعد عليك. اليف. بومه صغيرة ب 25,000 وبيها مجال. بومه صغيرة. صقر النعناع صغير ب 25,000. لا صار جمعتين. تك على 25. بومه صغيرة قلب الحب، وهذا صقر النعناعه. الثاني ما عندي رقم. سعره 50,000. عقاب ذهبي صغير هذا. عقاب ذهبي صغير سعره 50,000. بعد فرخ صغير هذا. عقاب ذهبي 50,000. سعرها 35. بومه قزم صغيرة واكيد بيها مجال. ربي يرزقك حبيبي. بيت زوجهن 20. هذني ب 20. طائر الدراج العراقي مخاليف، وربي يرزقك يا غالي. بيش العربيد حبيبي؟ 50. والارقام؟ هذا ب 30. هذا مال الزرع، هذا غير سام مال الزرع حبيبي. العربيد على 50 وهذا على 30. واهم شيء الشباب منورين، حياهم الله. هلا بالشباب الطيبين منورين. على ايش قد حبيبي؟ على 5. على 5. والكبيرة؟ على 10. مرزوقين ان شاء الله. هذني الوحدة على ايش قد؟ هذا فقط الزوج 5. زوج 5؟ وحده ب3، 2 ب5. اللي ناخذ 2 خصم خاص. وهذا حمود الورده، تحياتي لك ولوالدك. هاي ب 35. هذا ب 35 الارقام. فنجس بنغالي زوج على 20,000. فنجس بنغالي زوج على 20,000. طائر الجاوة بلبلي وابيض الزوج على 20. وهذا النحبيب. هذا طائر العندليب الواحد على 75,000. فنجس بوم فينش الزوج على 100. مينا بيش؟ الزوج على 35. مينا صغيرة. السلام ورحمة الله. وهذا سوق الغزل يوم الجمعة، ربي يحفظ الجميع. واللي يجوع يجي يم هذا الطيب، أطيب لفة قاص، ربي يرزقك يا غالي ويبرد هنا يم هذا الغالي حبيبي. منورين شباب طيبين. عين الزوج على ايش قد حبيب؟ زوجين على ايش قد؟ 45. زوجين على 45، الزوج ب 25. طيور حب هاجر مفول وردات. عيني وهذا حبيب تكساس على 45. وال black face، ال black face الزوج على 90، والتكساس الزوج على 45. عيني ذني الزوج على 15,000. هذني الزوج على 15,000. ال black wing 35، الزوج على 35,000. وهذا الانجليزي 50، 45، الزوج على 50 وحتى على 45 هم يرهام. 55 الماي. زوج على 55,000 كوكتيل امايات. الانجليزي ب 60. والانجليزي على 60، هذا الزوج على 60، هذا على 55. 50 انجليزي ب 60. 35. وهذني الزوج على 35. ليش الزوج حبيبي؟ 3 حبيبي. زوج على 3000. حرك حبيب، ربي يرزقك يا غالي. هاي الافراخ كتكوت الهجين، مرزوق ان شاء الله اخوي. على ايش قد هاي الديدان؟ هاي العلبة مالتها ب5. العلبة ب5. العلبتين ب8، هاي العلبة الواحدة بيها 40. هذا اسمه عتل، اكو ناس يسميه ميلور، اكو ناس يسميه سوبر. افتح لنا العلبة يرحم والديك. هذا العتل هذا؟ اي العملاق بالضبط، هذا يصير خشن اكبر من القبابي ب6 مرات بالضبط. سبحان الله. ديدان العتل، على راحتك على راحتك. هذا دواء مال بلبل، هذا يصير دهني، يفرز دهن يلين حنجرة البلبل. باعه بلبل من يكتله يفرز دهن. ربي يرزقك حبيبي يا اخوي. الله يخليك حبيبي. 2 ب8، الوحدة ب5، هاي العلبة ب5. شباب طيبين. زوج على 25,000. زوج على 25,000. بيت ذني 35. ذني ب 35، نفس السعر. زوج على 35 فناجس جامبو، على 35 فناجس جامبو. والبطريق؟ البطريق هاي 2 15، وحدها ب 15. والبنغالي 15 زوج. حمام الملكي 60 وشجرات. والعاديات 25. الف شكر اخوي العزيز. ليش الزوج اللاكن فيلر؟ زوج على 120,000. دجاج لاكن فيلر. منورين شباب. هاي وياها فراخ حبيب. ليش حبيبي؟ 60. ايش قد وراها؟ 16 وراها 16 فراخ. بشه مصرية. وراها فراخ العدد 16. 60,000 هاي. شلون سعرها هي وبناتها؟ ايش قد وراها؟ 4. هي وبناتها 4 ب 300. املايه. بيش الفسيفس الفحل؟ فحل على 70، والنثيه؟ النثيه على 30 والفحل على 70. هاي الفسيفسات. الدجاج العربي الزوج على 30، والبطاط الزوج على 40، والبش الزوج على 25. بيش القطريات؟ هاي 750. مطافيل ذني؟ اي مطافيل. يا هي اللي ب 750. هاي وراها توم. إيه. هاي ب 750. وراها نثيه وفحل. وذني حبيبي 750. 11. ذني ب 750. قرن 11 ب 750. وهاي بيش؟ 400. هاي ب 400. 10. حبيبي رضا مشتاقين لك والله يا طيب، ربي يحفظك. على ايش قد اخوي؟ زوج على 4000. بينات الديوشه من الدجاجات. حبيبي درغام الذهب. عمي هذا بيش ويريد كتكوت موجود. و100 هلا بالطيبين. وكل الهلا. اريد like ومتابعة. زوج ب4. زوج على 4000. شنو؟ اي. شلون سعره؟ 50. هذا ب 50 وهذا واحد على 50. الواحد على 50. شلون سعره؟ 60. كلب تيريري فرنسي 60. تسلم حبيبي. شلون سعرها حبيبي؟ 75 بيها مجال. 75 وبيها مجال. Scottish. وهاي الحلوة 30. هاي ب 30 شيرازيه. وهاي سكوتش. شلون سعرها؟ 50. هاي ب 50. شلون سعرها بلا زحمة عليك؟ هاي 150. 150 سكوتش. سكوتش gold. سكوتش gold. شلون سعره؟ 80. هذا ب 80. اليوم البزازين كلها ضايجه، شنو السالفة ما ادري. ليش القطة؟ على 75. قطة على 75,000. هاي 100. calico هاي 100. هاي بيش قلت لي؟ على 40. ابو جاسم شلونك حبيبي؟ هاي ب 40. على راس شباب طيبين. شلون سعره هذا؟ هذا 175. هذا 175. نثية هاي فيها مجال. اوامر طاعة، اوامر تفتيش، بوليسيه، حماية شخصية. اي حياك الله حبيبي. هذا يسمونه الجن، هذا القديم. يعني هسه شلون سعره هذا؟ هذا ذيك امه شيزو، سعر الواحد 75,000. هذا ب 75. اخواته انباع من الساعة. شلون سعره هذا؟ هذا سعره 80، عمره تقريبا 8 اشهر، الطول 120، اليف طينه ربابيه من الزغر. هذا ب 80. وانت تفرخ حبيبي احمد الذهب. شلون سعره؟ سعره 30,000. هذا ب 30,000. لولو fox. اثنينهم ب 300. جراكل بالهايسكي. نثيو فحل ذني؟ نثيو فحل. شلون سعرها حبيبي؟ 50. هاي ب 50. خمسة وسبعين ملاية شكليتي. هلا حبيبي منورين. ليش هذا البقنز؟ 125. هذا 125 كلب بقنز. منور الغالي. كلب بقنز هذا. شلون سعره؟ 450. هذا ب 450,000. كلب اوكراني. ليش هاي الحلوة؟ هاي ب 50. هاي ب 50 يابا. هي وغراضها. هذا ب 400,000. اوكراني. حبيبي السلام ورحمة الله يا وردة. هذا ب 25,000. القط الأسود. هاي شلون سعرها؟ 30. هاي ب 30. مشتاقين حبيب، شلون اخبارك؟ امورك ربي يخليك. ارخص مكان بالعالم هذا هو، جديدة رخيصة يهبل يموت، تنزيلات كله جديد كله رخيص، دخل like واكتب له متابعه. رحمه على والديك حبيب قلبي. بيش المالينو؟ 200. هذا 200 فحل؟ فحل. هذا 200 كلب المالينو. نهايته ايش قد هذا؟ 200,000. حبايب قلبي like ومتابعة لمحمد شيفي حبيبي. ورده حبيبي اخويا. حبايب قلبي متابعين. عيني 125 كلب الهايسكي. شلون سعره هذا؟ هذا 100,000. هذا ب 500 دولار فحل. هذا البيت بول ب 300,000. بيت بول امريكي، كلب البيت بول. زوجين هاي 20,000 وهذا عليه 15. اثنين هنا ب 35 ذني. دجاجه ب 20، الديش ب 15. وهاي الكناريات الزوج على 25,000. خبط نثايه وفحله. زوج على 25,000. ومنورين الطيبين حياهم الله. يا زوج. زوج على 65,000. شفتيل. فنجس finish golden، الاخضر على 60,000. والسمائي والابيض على 75,000. منورين يا طيبين. ربي يحفظه حبيبي حياك الله اخويا. هذا star finish انباعنا ب 75. شايف الف خير حبيبي يا اخويا. البوم على ايش قد؟ على 75. البوم الزوج على 75. مرتب انت اخويا. وذني الابيض. هذا الابيض هم ب 75 جايبينه 125. الزوج على 75. شفت يا الابيض على 75 الزوج، ربي يرزقك يا غالي. بيت زوجهن ذني ب 45. براكلس بلجيكي، براكلس بلجيكي الزوج على 45,000. منور يا ورده يا ابو وليد السوق الغزلي، القهوة هنا يم الخير. حياك الله حبيبي، طيب ربي يرزقك. حمام ملكي الزوج على 15,000. هذا الحمام الملكي الزوج على 15,000. بلابل صغار التك على 20. بلابل صغار التك على 20,000. يم اخونا الطيب احمد العراقي. عيني ذني حبيبي. الزوج على 50. كوكتيل شكلي. والدره الدرة على 140. الدرة الواحد على 140. الغندوره الزوج على 35. هذا ايش قد نهايته احمد؟ نهايته 20. بلبل عراقي زوج على 20. هاجرمو. والالبينو زوج على 110. والانجليزي، الانجليزي على 75 والالبينو على 110. زوج على 50,000. زوج على 45. حياك الله اخوي، هلا بالطيب. دور حب انجليزيات، الزوج على 45. هذا الكوكتيل حبيب 35. الزوج على 35. هذا على 45. حمام الملكي 16. زوج على 16,000. زوج على 16,000. حبيب ابو شهاب الطيب، ربي يرزقك يا غالي. واللي يجي من طرف انا همام. يدللون بالقبول حبيبي. احمد العراقي وعيسى البياتي، عودة النجوم المتلألئة يابا، على الراس شباب، العمالقة ذولا يابا. اسامة ابو علي الطيب، ربي يرزقك اخويا، شلون اخبارك؟ البيض على ايش قد حبيبي؟ موجود ان شاء الله الاسعار على الكاس معذرة. انواع البيض؟ انواع البيض موجودة. هذا نموذج؟ نموذج هذا. ربي يرزقك يا غالي. التليفون موجود ايش قد الكميات باذن الله، بيع شرايط لصيد اثنين ارقام موجودات. حاجتنا بالسوق اللي يجي يدور كميات على باب الله، جماعة البكاسات موجود عندنا، جملة موجود، مفرد موجود، ايش قد بشات المخاليف موجود. هذا زوج بثمانية. زوج بثمانية. هذا ما شاء الله. موفق ان شاء الله. هذا الاصغر منه. هذا بخمسة ان شاء الله. هذا على 5. هذا 15. افراخ الدجاج العربي. زوج على 4000. هذا عراقي. افراخ الدجاج العربي العراقي. البولوني على ايش قد؟ حسام. هذا 15. بولوني الزوج على 15. وهذا حبيبي هذا البولش، بولش الثعلبي على 15. تعال هنا يابا يم النوادر. هذا اسباني براهما وكوشي. على ايش قد؟ على 25 براهما اسباني والكوشي على 25. زوج على 25 نوادر، بولوني واسباني وكوشين. هذا براهما على 25. زوج على 25. جملة يختلف. هاي اسعار المفرد، جملة يختلف السعر. حياك الله، قصدكم خير وتلل ان شاء الله. ذهب حسام ابو علي الطيب، ربي يرزقك يا غالي. ورد اخوي. سعره حبيبي؟ هذا هو دجاجته ب 80. هذا ب 80 ديك دجاجه. طلعنا وياهم اهم شيء. منور يا طيب. حبيبي غالي. تحياتنا لعشاق الحراتي. بيضن ديك دجاجه ب 75,000. بيت ذني شباب قواهم الله. اثنينهم 60؟ ديك ب 60 والدجاجه ب 20، اثنينهم ب 80. مرزوقين ان شاء الله شباب. دجاجه هراتيه كاركه ب 40. وذني ديك الدجاجة. هذا 30 هذا 20. ذني ب 50 ديك الدجاجة. شلون سعره حبيبي؟ 75. هذا ب 75,000. غالب 24. شلون سعره؟ 50. هذا ب 50. شلون سعره حبيبي؟ هذا العرض فقط. هذني على 50 الواحد على 50، ديك على 50، وهاي الدجاجة دجاجه ب 30 على راسي عمو حبيبي. ديك على 50 والدجاجه ب 30. هذا سعره 30,000. شلون سعره؟ هذا ب 70. ليش هاي الدجاجة؟ 45. هاي ب 45، دجاجه هراتيه تركيه. منورين الشباب طيبين. مع اسماك الزينة بسوق الغزل وقفه الاسماك. على ايش قد هذا حبيبي؟ red cap. هذا red cap زوج 5. زوج على 5000. كناس زوج 5000. زوج على 5. gourami 3 ب5. ثلاث سمكات ب 5000. 10 الزوج. زوج على 10. والقرش 15، وعندنا 3 ب10. زوج على 15 وكو 3 ب10. هذا ال skate 8 زوجين 15. زوجين ب 15، الزوج ب 8. tetra 7 ب 5000. سبع سمكات ب 5000. كوبي 12. زوج على 12. 12 ب 5. 12 5. 12 سمكة ب 5000. العفو 15 ب 5. 15 سمكة ب 5000. molly. والحلزون 3 ب 5. حلزون 3 ب 5. حبيبي الغالي هذا القرش هذا ب 3 ب 10. قرش 3 ب 10. وهذا الكوي 3 ب 10. 3 ب 10. اسماك الكوي. molly النحلة 6 ب 5. هذا مايات. ست سمكات ب 5000. التشكيلة كلها ست سمكات ب 5000. هذا platy، هذا molly، هذا molly، هذا حبيبي 5 ب 10، 3 ب 10. هذا 3 ب 10 وهذا 5 ب 10. واعذرونا على التقصير شباب. تسلم اخويا.